اليوم leg day. Let's go. الخطرة الاولى اللي ندير vlog bizarre شويه، الشتا راه يضرب، خصوني les souliers glace، والله ماني نشوف في الطريق كيف راح يكون ال session تاع الجيم، والله ما على بالي. المهم ان شاء الله تكون مليحه. Leg day، ما نحبش leg، ما كاش اللي يحب ال leg، mais ان شاء الله نوليو نحبوا ال leg day. Don't skip leg day. راح ندير ال forearms، عندي شحال ما درتش l'avant-bras. Imagine هكذا نمشي في الطريق في الشتا هذه، فاهم؟ هكذا كاع نمشيو ونلقى la salle مغلوقه. واش ندير يا اخو؟ الله غير خصوني les souliers glace. اذا كاش واحد عنده كاش علم جديد ولا anyway، نروحو للصاله، قتلني البرد. Exercice اللي درتو من قبل مليح تاع Tom Platz، هذاك تاع ال squat تاع Tom Platz، ما يدير غير ال squat. دوكا ندير leg extension، واحد من best exercises تقدر ديرو. مورا ال leg extension راح ندير deadlift، deadlift خير. نوليو شوية للجهة تاع ال gaming. قبل ما نجي la salle من قبل كنت نلعب في ال PC، كملت Cyberpunk، والله غير شيكور على واحد ال ending. انا ال path اللي تبعته انا path شباب، one of the best games اللي لعبتهم، واحد ال ending. اللي ما لعبتش Cyberpunk لا ننصحك تلعب Cyberpunk، one of the best games. Yes, the first time نصور في الجيم باش نحس شوية awkward، مع الوقت نتعود شويه، normal، ما يهمش. Let's fucking go. Deuxième série. Série troisième. Hell yeah. Let's go. Oh shit. ديك لازم نروح نديرو الوحدة تاع ال deadlift. لا غير عييت، مش قادر نحس كان بال legs تاعي. Let's fucking go, man. هيا فشلت. دوكا راح ندير forearms، l'avant-bras، راح ندير هذيك تاع it is what it is، بصح exercice شكور والله. المهم legs خلاص، I'm done. وعندك هذاك l'exercice تاع ال legs اللي كان يديرو Tom Platz، واحد من les exercices القويين كاع والشابين كاع اللي تقدر ديرهم بال legs تاع خدموا. والله غير مقبل انا كي هبطت من دروج من la salle ما قدرتش نمشي. Exercice بزاف شباب، يعاونك بزاف في تبيلدي legs تاعك. صعيب شوية وتاني ما تخدمش على le poids، ما تقولش لازم نخدم poids. لازم صح كاين des exercices لازم تخدم فيهم le poids ودير ثاني progressive overload يقولوا له، الا مانيش غلط. صح مليح هذيك باش تزيد في البوا، بصح في legs تاعك كي تخدم كيما l'exercice هذاك تاع مقبل تاع Tom Platz، خدم في التكنيك كثر، لازم تهبط مليح لتحت. Normalement تكون legs برك، بصح انا حبيت ندير ال forearms. ننصحكم ثاني ديروا ال forearms في ال legs، ما راكمش توشيو كاع ال upper body، توشيو بكاش exercice ولا توشيو ال forearms تاعك. عندك exercice تاع Sam Sulek، انا نسميه Sam Sulek، المول تشوفوا هذاك les memes تاعو، نسميه انا l'exercice تاع Sam Sulek. يخدم لك l'avant-bras، ال côté هذا اللي تحت، نسيت اسم ال muscle، نحط لكم اسم ال muscle ثاني هنا. وهذاك اللي طلع البرا الفوق يخدم لك ال muscle اللي الفوق تاع ال forearms، نحط لكم اسمه ثاني، انا نسيت الاسم تاع ال muscle. عندي شحال انا ملي حبست الصاله، حبست واحد 5 شهور 6 شهور ولا كتر، وثاني رحت ثاني درت la boxe وترينيت فيها، ماشي بزاف. مهم ما كاش مشكل كاع، لا عندك corps تاعك ضعيف تعاود تطلع، لكن عندك كسمين تقدر تنحف، كلشي easy، غير الا you gotta lock in، just lock in. نصائح هذا لازم نمدهم لي قبل ما نمدلهم ليكم، بصح حنا راني نطبق وباذن الله نوصلوا للهدف تاعنا. ما راناش غير في الجهة تاع ال gaming، ما راناش غير gaming gaming تقعد في ال setup. نوري لكم ثاني الحياة الجانبيه، نخرج ندير challenges، ندير vlogs و adventures، نوري لكم شوية côté هكذا. ولا عندكم idée ثاني حطونا في les commentaires تحت. ما تنسوش ثاني stay hydrated، always drink water، لازم تشرب الماء بزاف، لازم تكون hydrated. هذه هي الصح كاع في الجيم، ماشي يقول لك صح ماكله، عندك ماكله، عندك رقاد، عندك entraînement، ما تسكيبيش كيما leg day، كاين بزاف يسكيبيوه. و leg day ماشي يعاونك برك تبيلدي ال legs تاعك، malgré انا كنت واحد من الناس اللي سكيبي ال legs، بصح دوكا ما خلاص ما سكيبيش، ما وليش كاع نسكيبي. علاش؟ Legs ماهمش يخدموا غير ال legs تاعك، يزيدوا لك في ال niveau تاع ال testo كيما ال squat و deadlift، اكثر les exercices يزيدوا لك كاع في الهرمون تاع الرجولة تاعك، وهذا يعاونك تبيلدي ال muscles تاعك ويزيد لك في strength تاع ال body تاعك، تما تولي ترفد les poids اكثر في ال chest وفي ال triceps، في ال biceps، وكي عندك énergie. وثاني لازم ترقد مليح. نصيحة نمدها لي قبل ما نمدها لكم، just lock in. God damn، انا وليت نمد في النصائح ولا غير صافي صافي plaisir. المهم مدوا لنا كاش des idées تاع les vidéos نحطوها لكم في اليوتيوب تحت في ال commentaires، من côté gaming، côté adventure، côté challenges، ولا كاين كاش واحد يوتيوبر ثاني نديرو معاه collab. المهم الى عجبتكم الفيديو ولا استفدتوا منها ولا ديتو كاش exercice ولا استمتعتوا وضحكت، malgré انا ما نضحكش، ديروا لنا subscribe و like ولعبوا تاني Cyberpunk، one of the best games. السلام عليكم.